بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. تنحيوا هذه القناة هذه اللي جات الحمد لله سندات هاد الناس هادو هنا في حي القصبة في مولاي اليزيد، وتنقولوا لسيدنا الله ينصرو والله يخليه لهاد البلاد والله يخليه مفاتيح للخير. والناس كي تشوفوا راه داخلين بنظام، وتنشكروا السلطة المحلية والامن الوطني والمجتمع المدني، وبدوري كرئيس وداديه هنايا الحمد لله حتى حنا راه قايمين بدورنا وكمسلمين، ماشي حتى مجتمع مدني. هذا مفروض على كل واحد يتعاون، والحمد لله راه كلشي يتعاون، راه الامور غادية مزيان والحمد لله. دابا الان راه الاذان تتسمعوه، وحنا غادي ندخلوا ان شاء الله نقوموا بالواجب ديالنا لداخل المسجد. كي درنا وكي قمنا باب المسجد، دابا غادي ندخلوا ان شاء الله. وتتشوفوا الكمامات ها هما، راه جيبي الكمامات ديالنا اللي ما عندوش نعطيوها ليه. وتحية للقناة وجمعه مباركة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. ملي حلوا لنا هي الجامع، هذيك هي الفرحة، هذيك هي الفرحة والساعة سعيدة. الحمد لله، الله يرفع علينا هذا الوباء، وشكرا لكم على هذه التغطية هذه اللي تتقوموا بها، وحنا راه فرحانين. ماشي واحد شوية خويا، الله يرحم الوالدين، واحد الدقيقة خويا، يلاه سير امشي امشي. نهار كبير هذا من تحلات الجمعة، الحمد لله تنبشروا بالخير ان شاء الله، يكون تحيد علينا هذا المرض هذا ونعيشوا بخير الحمد لله بسلام. شكرا. حنا فرحانين ملي تحل المسجد ان شاء الله، باش يتجمعوا الناس ويديروا شي دعاء، نسال الله يستجيب ويحيد عنا هذا الوباء. حنا كنا محرومين من المسجد، وما كاين ما احسن من صلاة الجمعة، صلاة الجماعة، هذا الشيء اللي كاين. والله يوفق، الله يوفق، الله يوفق.